صباح النور عليكم متتبعين متتبعات العزاز، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي الحبيب تكونوا بخير وعلى خير. تلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال. اليوم البنات فيديو جديد ونهار جديد وروتين جديد ويوميات جديدة. هنايا كيف ما كتشوفوا البنات بديت معكم الفيديو من الصباح. مهم ماشي الصباح ديالي، راكم عارفين دابا البنات اش غادي نقول لكم. دائما كنقول لكم باقي لحد الان اليوم الحد صباحنا ناعسين، وحتى القراية باقي ما كايناش شي قرايه، الا كانت شي حاجة حتى الغدا ان شاء الله الاثنين عادي. ايوا صافي مع صباحنا ناعسين. ايوا دوزت حتى جمعت الدنيا البنات، جمعت الكوزينة ورديت يعني النص د الغدا، عاد قلت غادي نسيق باش من نتغدى نكون مساليه باش نرتاح. ايوا صافي قلت ارا نوض نجفف. المهم هنايا كتبقي لي غير التجفيف، يعني شطابت وكلشي. غادي هنايا البنات نداخل غادي نكوز غير بالفريونه. انا قلت لكم مع اختكم باقا ما خملتش شي تخميل هكذا، فغير كندوز شوية شوية وصافي. المهم جففت داك المقعد، جففت داك مع داك المسد التلفزيون. ايوا جففت هنايا وسط الدار، وغادي نجفف الصاله ان شاء الله، وغادي نسيق الدراسة. الدراسة هي اللي كتغبر لي بزاف، ما نقدرش يا البنات نقوز عليها غير بتجفف، كتبقى في شكل ما كيعطينيش الخطر ديالي نقوز عليها غير بالجفاف، لا خصني ضروري نكب الماء. ايوا صافي. المهم هنايا كنقوز غير يعني الدار اصلا عندي نقية البنات، غير كنبقى ضروري الغبرة مع انا بيسان الصراحة. دائما كنقول لكم يعني ما كتبغيش تعمل لي تشانكل هكذا في رجله، مع دابا الجو بدا كيبرد يعني غادي تحرف لي معاها صراحة الله. ايوا دابا ان شاء الله نعلمها صافي. هنايا من بعد ما جففت هنايا نتوما في راسكن كيلعب هنايا مع هاد النهار البنات الحد. مهم السبت والحد كانت واحد الحرارة ما شاء الله، الهواء سخون البنات. ايوا يعني اختكم هنايا نتوما كتشوفوا غادي نحيد هاد الكرسي، كان عندنا هنايا دبحه دبيسان، وكنت صبنت البنات الكوتشي الكرو ولا الكوتشي كل واحد شنو كيسميه دبيسان. صافي هبطتو من السطح كنشف، خصني حتى نهبطو نعملو في الطونوبير. ايوا صافي واحد حيد ديك الميسه. المهم شطبت وغادي نكب الماء. هاد الماء الصراحة كنشاط لي غير من التصبين، يعني كباتو من الماء د لابادوره دليخيه. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم غادي نعطي واحد السياقه فاعله تركن هاد الدراسة. كيف ما قلت لكم صبحت عندنا واحد الحرارة البنات، عاد سخن الجو الصراحة الله. حنا كنستناو يعني هكذا الجو يبرد، ولكن الحمد لله الخير فيما اختاره الله، كتمشي غير فيما مشاك الله، الحمد لله على كل حال. وكنتمنى البنات تكونوا بخير وعلى خير، وكنتمنى اللي وصل معايا حتى لهنا ما ينساش يخلي لنا واحد ال commentaire مزيون بحالكم. وشكرا لكم بزاف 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 على التشجيعات ديالكم وعلى التعاليق المزيونه، الله يكبر بكم. وهادشي اللي كاين، سواء اللي كيتبعوني على القناة ديالي على اليوتيوب يوميات نوال، ولا على الفيسبوك، ولا على التيك توك، يعني كنشكركم بزاف على التشجيعات ديالكم الصراحة الله. وخصوصا يعني هكذا خوتي هكذا في التيك توك صراحة كيخليو لي هكذا التعاليق، وكن مهم يعني كينصحوني بزاف د النصائح. كنشكركم بزاف وكنشكركم كاملين بكم، سواء نقول لكم لا اللي على اليوتيوب ولا اللي على الفيسبوك ولا اللي على التيك توك، مرحبا بكم كاملين على الراس والعين. ايوا صافي هنايا دوزت البنات غادي نكرط هنايا. المهم مسحت ديك الحواشي هكذا، مسحت السراجه، مسحت كلشي الصراحة الغابرة يا البنات في هاد الدراسة. مع حنايا جينا على الطريق وعرفتي الدنيا كتبقى مغبره، وانتم كتعرفوا الحالة الجبل، واخا كيكون الجبل ما فيهش كنقول لك الغبرة، ولكن الحومه البنات مغبره، ما عندناش الحومه الصراحة الله معدله، خصوصا العيال ملي كيبقاو يلعبوا الكره وكيرونوا بشكليطات وهذه صافي الغبرة كتبقى طير وكتجي حتى لهنايا. ايوا هادشي اللي كاين، قلت ضروري قبل ما نتغدى نجفف. ايوا ان شاء الله مهم اي حاجة غادي يعني غادي نعدلها معكم. المهم هنايا دوزت هاد الجهة هادي جففت كلشي البنت الصراحة. ملي كيكون عندي التجفيف كتكون عندي العقوبة، يعني عندي التجفيف بزاف. وعاد ما شاركتش معكم كلشي، سيقت يعني الدروج يعني د السطاح، وعندي الدروج يعني د الدار نتاحيت. ايوا هادوك حتى تغديت البنات عاد صراحة الله قوزت عليهم. ايوا هادشي اللي كاين. المهم كررت ضروري وكنجوز هكذا بتجفف باش ما كيبقاوش ديك الطوابع هكذا. ديك الكراطه، يعني الكراطه ما كتكرطش كلشي الصراحة. المهم ضروري هاد الطراسه ما بغيتش نستعمل الفريغونه، قلت غادي نستعمل غير الجفاف، كان عندي في يدي قلت بلا من هذاك. وهنا كنت البنات وجدت الغدا الصراحة، شكون اللي توحشنا هاد الاكلة هادي اللوبيه البنات، شحال هادي ما عملتها. ايوا صافي ما قليت شي حاجة هكذا السردين بالتشارميله البنات، شوية د الشطون والعصير اللي شاركت معاكم، يعني بزاف الصراحة الله كيعجبهم بزاف بزاف، وخبز والزيتون. اللهم ادمها نعمه يا ربي الحبيب واحفظها من الزوال كلها البنات. الخير ديالو في الدار ديالو فقط. كنشارك معكم يومياتي سواء القليل ولا الكثير، هادشي اللي كاين. ايوا كنت جالسة ما بيا ما عليا حتى يجيو وليدات اختي قالوا لنا خصك اختي اخالتي تعدلنا الكيكه. ايوا قلت لهم واخا، كنت غادي نعمل انا ليلي شي حاجة ولكن ما كتبشي. المهم اهم حاجة نسبق يعني العيال اختي ضروري نعدل لهم الكيكه. ايوا صافي هنايا كيف ما كتشوفوا البنات كنت عملت 3 د البيضات. ايوا قال لك خصهم الكيكه كبيرة وعاليه، ايوا اضطريت نزيد هنايا يعني 4. نتوما غادي تشوفوا عملت هنايا كاس البنات السكر غادي نطربو، عملت قبيصه د الملح وعملت جوج د الخناشي هكذا د la vanille. هنايا انا كنطرب هنايا في الكيكه، هما معايا هنايا كيطربوها نتوما كتشوفوا. المهم شاركت معكم كلشي. هنايا زيد ديك البيضة صافي، يعني مجموع كامل مع ديك البيضات صغارين البنات عملت 4 صافي، وزيدت هذاك النص د الكاس السكر باش ما تجيش يعني ناقصه حلاوة. المهم عملت 4 بيضات، كاس ونص السكر، والزيت غادي نعمل غير كاس، وعملت جوج الخنيشات هكذا د la vanille وقبيصه د الملح. ايوا صافي هنايا كنخلط وانا كنهضر معاهم وعرفتي هذا التصوير جا بقيت عا كنموت بالضحك. صافي هنايا هي كتخلط لي وانا زدت واحد الكاس لارب هكذا د الزيت، وجاب لي الله كبيته في الطرب وانا لا. ايوا عاد زدت البنات هنايا زيت واحد الكاس د الحليب، وغادي نزيد البنات واحد النص د الكاس د الماء. الصراحة ملي كنعمل هذاك البنات النص د الكاس د الماء كتجي الكيكه هشيشه كيف ما عاد تشوفوا معايا، ماشي عاد نوريها لكم البنات وانما المهم كتجي هشيشه. ايوا هادشي اللي كاين. المهم خليت الفيديو كيف ما هو فقط البنات، الفيديو غير مزرب وصافي. هادشي اللي كاين مع داك الفلفله د العائلة اختي كتمشي توقف لي التليفون وتقطع لي واحد المقطع، هانتوما غادي تشوفوها البنات. صافي هنا زيد ديك الكاسه البنات د الماء، والعائلة اختي الكبيرة هنايا حتى هي كتخلط معايا. ايوا صافي حنا موانسين هنايا. كنت غادي نعمل معكم شي حاجة البغريره البنات، المهم غادي نوجد الميريندا ولكن ما كتبش. صافي هنايا البنات عملت جوج الكيسان د الطحين، وغادي نعمل واحد الخماره فئة 20 غرام البنات. المهم المجموع كامل البنات دات لي 3 د الكيسان ونص، 3 د الكيسان ونص، 3 د الكيسان ونص وشي معلقه هكذاك. صافي كنطرب هادشي كامل. المهم كيكة عادية البنات، يعني كيكة اليومية العادي، المهم اللي موالفين حنايا كنعدلو. خليت واحد شوية البنات وزوقتو داك المقطع هذاك. الصراحة انا جاب لي الله التليفون كيصور، ولكن العائلة اختي وقفاتو ما عندي ما نعمل اللي عطا الله هو هذا. صافي رديت ديك الكيكه ديالي كطيب البنات. وهنا دوزت كانت العشية، دوزت غادي ننشر ديك الحوايج كانت عندي هنايا الصبينات د لابادوره د البويض كيتصبنوا وغادي نشرهم. بصراحة غربت هنا، بدات يعني قريبه تغرب هنايا الشمس. هانتوما كتشوفوا الجو الصراحة ملي كتكون العشية كيكون الجو واخا الجو سخون كتكون يعني الغروب يعني كيكون شي حاجة مزيون. ايوا هادشي اللي كاين. المهم كنتمنى تكون يعني كتجوزوا وقت مزيون معايا وما كنكون خفيفة وظريفه على قلوبكم. كنتمنى البنات تكملوا الفيديو من الاول حتى الاخير، وكنتمنى يعجبكم الوصفات اللي كنشارك معكم وتبارطاجيو الفيديوز. دائما كنقول لكم مع الاهل والاصدقاء والاحباب. صافي هنايا اختكم متعبقه هنايا في هذا السلك حيت هي طويلة بزاف. ايوا هادشي اللي كاين. كنقول لك الا شفتي خاك القصيصر المهم جايز في الطريق ولا ما نعرف عرفوا، المهم شي حاجة بحال هذاك ما ديوش على اختكم. ايوا صافي هنايا كننشر وانا كنطلل هنايا مع فراس محمق مع البشكليطه يا البنات. عرفتي خصني غير فوقاش تبدا القراية مزيان، رجلو كاملين طمقهم. ايوا صافي هنايا باقا سخونة البنات، مع كانت صافي قربت هنايا المغرب، خصني غير باش نعمل لهم هكذا دغيا في الطبسيل باش يطلعوا بحالهم، على حقاش ملي كيطيح عسلس كيكونوا الجراحة حاشاكم يقدر المهم نتوما عارفين حنايا في الجبل ماشي في المدينة. صافي هنايا وهي سخونة البنات غادي ندهنها هكذا غير بال nappage. الصراحة ما بقى لي شي حاجة هكذا تزيين حتى شي حاجة، كنقول ان شاء الله غدا نمشي نتسخر. صافي وهي سخونة دهنت لها هكذا وجهها هكذا بال nappage، وغادي نعمل لها حبيبات د الشوكولاط. كنت غادي نعمل لهم هكذا اللوز effilé، قال لك لا اخالتي عملنا الشوكولاط. نتوما كتعرفوا العيال صغارين كيحماقوا على الشوكولاط. ايوا صافي البنات غادي نخليها لهم هكذا، كنت كنتمنى نفتحها هكذا باش نشوف كيف جات، ولكن ما بغيتش البنات نفتحها، يعني تيطلعوها الدار وهي باقا سخونة. ايوا هادشي اللي كاين. كنتمنى البنات تكون عجبكم الفيديو. هنايا كنكون وصلت معكم لنهاية الفيديو، كنشكركم بزاف بزاف على التشجيع ديالكم، على التفاعل ديالكم، وبسلامه.